يلا سمعنا يا ابن الجعدان. أنا مجرد أمنيات الأمنيات. يا سلام. وتجردي من كل شيء إلا الحنين. يا سلام. أعشق وأحب بكره بعض الأغنيات، خصوصا اللي آخر أولها حزين. فيني من اللا يأس تكوين وصفات، فيني من الإرهاق مجموعة سنين. ما أحب أحقر ذات وأهمش ذوات تهبين، يا نقص الثقة والفاشلين والفاشل اللي مربحاته خاسرات ما نحترم تصفيقه لبعض اليدين، ولا يحترمنا حسب توزيع الهبات وعلى حسب رأي الثقات الفاهمين. دخلت في الساحة بلا مقدمات، ثقافتي بيتين عاج وبيت طين، والشاعر اللي كل شعره ذكريات يحسب حسابي لين لين ولين لين. أضع قدم شعري على المحفزات، ولدعني للبنات وللبنين. أنا غرام الفارهات الفارهات، وأنا مثال الفارهين الفارهين. ما خدت من جنسي ولا كسرت فتات، ولا طرفت عيني على المستهلكين، وما زلت حي وقافي الدنيا ممات. والفضل لله ثم فضل الأكسجين، بصارح الأسرار بوراق شتات، وبكشف معاناة الكبار الغارقين، معاناة الكبار العابرين. خليني أغرق فيك يا كل البنات، أنا تعبت أعيش دور الراحلين، وانتي مليئة بانحراف ومغريات، وعلى النقيض من اقتباس الحالتين. وأنا رجل ما عندي إلا أربع جهات، والمشكلة جهاتي الأربع يمين، على يقين أني قهرت القاهرات، إلا أني أعاني من إحساس اليقين. ونكره جيه الرجال العابسات، اللي هزتهم الذكرى تلين، ما لنت من فرقة متيهته.